خيمة أبها، في خيمة أبها الدعوية. أهلا والأنوار بهية، أهلا والأزهار ندية، أهلا والأنوار بهية، أهلا والأزهار ندية. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. نرحب بكم أجمل ترحيب في هذه الأمسية الاجتماعية التي هي بمثابة لؤلؤة انضمت وانتظمت في عقد فريد مع أخواتها الليالي السابقة واللاحقة إن شاء الله على نحر أبها البهية في سياحة نقية وسياحة رائعة ونخبوية. مرحبا ألف في هذا التجمع الجميل، مرحبا ألف في هذه الأمسية الرائعة عن العمل الاجتماعي في منطقة عسير. يقول صلى الله عليه وسلم: إن أحب الأعمال إلى الله سرور تدخله على مسلم تكشف عنه كربة، أو تقضي عنه دينا، أو تطرد عنه جوعا. ولئن أمشي مع أخ لي في حاجة خير لي من أن أعتكف في هذا المسجد شهرا، في مسجده صلى الله عليه وسلم. ويقول الناظم: الناس بالناس ما دام الحياء بهم، والسعد لا شك تارات وهيات، وأفضل الناس ما بين الورى رجل تقضى على يده للناس حاجاته. المجلس التنسيقي للجمعيات الخيرية بمنطقة عسير، والذي يرأسه صاحب السمو الملكي الأمير فيصل بن خالد بن عبد العزيز أمير المنطقة، رائد التنمية في هذه المنطقة. هذا المجلس المبارك الذي نشأ في أواخر عام 1433 واحتضنت أمانته جمعية البر بأبها، ثم انتقلت في عام 1435 استضافة أمانته إلى جمعية رعاية الأيتام آباء، وهي جمعية رائدة أخرى في هذه المنطقة. المجلس التنسيقي يقوم على تنسيق وتكامل وتوحيد الجهود بين الجمعيات الخيرية وغيرها من الجهات الغير ربحية في المنطقة. الحقيقة أن بجانب هذا الدور الكبير، وهو تنسيق وتوحيد وتكامل الجهود بين الجهات الخيرية، أخذ المجلس على عاتقه 3 مسارات رئيسية في عمله ما بين الجمعيات وفي عمله الميداني. المسار الأول تطوير أعمال الجمعيات الخيرية باستهداف العاملين فيها، سواء كان مجالس إدارة أو إدارات تنفيذية. والمسار الثاني هو نشر ثقافة مفهوم العمل التطوعي في المنطقة، وذلك باستهداف المدارس المتوسطة والثانوية والشراكة مع لجان التنمية الأهلية في الأحياء. وأما المسار الثالث، وهو محور لقاءنا هذه الليلة، هو تلمس احتياجات المجتمع المحلي في منطقة عسير من الجمعيات المتخصصة، وحث المهتمين من أمثالكم على تأسيس هذه الجمعيات لتنطلق شعلة التخصص والتنمية في منطقة عسير، وتكون نموذجاً يحتذى به في ال4 مناطق الإدارية في جنوب وطننا الحبيب. في هذه الليلة نسعد نحن وإياكم ب4 نماذج من هذه الجمعيات المتخصصة. جمعية حفظ النعمة، هذه الجمعية الناشئة التي لم يكتمل على تأسيسها عام منذ أن أسست، بل أقل من ذلك بكثير. وجمعية التنمية الأسرية بأبها، هذه الجمعية التي كانت فيما سبق جمعية الزواج والأسرة، ولكنها تحولت في أهدافها ورؤيتها إلى أن تكون جمعية للتنمية الأسرية إرشاد. وجمعية رعاية الأيتام آباء بمنطقة عسير، هذه الجمعية الرائدة والمعروفة على مستوى المنطقة. وأيضا جمعية الكوثر الصحية،
والتي هي أيضا حازت على تميز لم يحصل عليه أحد من قبلها بالنسبة إلى عمرها. نرحب بكم أخواننا الكرام، أهلا وسهلا في هذه الليلة. نبدأ معكم بأستاذنا الأستاذ جابر الحمادي. بودنا أستاذ جابر، جمعية حفظ النعمة، إخوانك الحضور والمشاهدين يريدون منك تعريفا لماذا أنشئت حفظ النعمة، ما هو الاحتياج المجتمعي، وما هي رسالتكم ورؤيتكم وأهدافكم؟ جزاك الله خير. الله يسلمكم كل بس. أولا أسعد الله مساكم جميعا، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يجمعنا وإياكم على الخير دائم. نقدم الشكر والتقدير للإخوان في المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد في أبها على الجهود الضخمة اللي تبذل في هذه الخيمة المباركة الثامنة، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل عقباها صلاحا في أولادهم وفي أعمارهم وأعمالهم. أما ما يتعلق بجمعية حفظ النعمة في منطقة عسير، فحقيقة الترف والنعمة وبسط الأرزاق اللي الله سبحانه وتعالى ساقه للناس كان هو أعظم سبب من أسباب تأسيس هذه الجمعية. كان فيما سبق لا تعرف حقيقة يعني جمعيات بمثل هذا المسمى، كانت الجمعيات الأساسية هي اللي موجودة، لكن مع توسع الناس حقيقة وسعة الأرزاق والإسراف اللي الناس تعيشه وحياة التبذير، فأصبح لزام على الأخيار والأعيان البلد، على الحكومة كاملة، أنها تسعى في تأسيس مثل هذه الجمعيات. طبعا رؤية الجمعية أن نعيش في منطقة عسير في مجتمع بلا إسراف ولا تبذير. الأهداف اللي تسعى لها الجمعية في تحقيقها هو حماية نعمة الله سبحانه وتعالى. الأهداف اللي تسعى لها الجمعية أن ندفع عنا وعن المجتمع شر وبلاء وفتنة. هذه الجمعية المباركة ترفع الحرج عن الأمة وترفع الحرج عن المجتمع فيما يقع من إسراف ومن تبذير، ونسأل الله سبحانه وتعالى التوفيق والسداد. جزاكم الله خير أستاذ جابر، وأعانكم الله وسدد خطاكم في هذه المهمة الجليلة. وحفظ النعمة واجب على كل مسلم وعلى كل عاقل في هذا البلد وغيره. أستاذنا علي القرني، مدير جمعية التنمية الأسرية، هذه الجمعية أيضا التي تعتبر في أهدافها جديدة. نعم. نريد منك كما أتحفنا الأستاذ جابر بما يعني لماذا كانت جمعية التنمية الأسرية، ماذا يستفيد منها المجتمع، ما هي المشكلة التي تسهم هذه الجمعية في محاولة حلها في المجتمع وتلافيها؟ الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أولا نشكركم ونشكر المكتب التعاوني على هذه الفرصة التي تم جمعنا فيها بكوكبة المجتمع من أجل أن نظهر لهم جزءا من البرامج التي يتم تقديمها عن طريق جمعيتنا ونخدم بهذا المجتمع. جمعيتنا كانت كما ذكر الأستاذ علي كانت تسمى جمعية الزواج ورعاية الأسرة، لكنها تحولت إلى المسمى الجديد وأيضا الأهداف الجديدة تقريبا من شهر 6 1436. يعني عمر الجمعية الجديدة بالمسمى الجديد يمكن قرابة سنة وشهر وشهرين وهكذا. خلال هذه الفترة البسيطة تم تغيير يعني كثير من أهداف الجمعية وبرامجها وأنشطتها. كانت في الماضي تركز فقط على إعانة المتزوجين، وكانت تركز على بعض البرامج الخاصة بالزواج الجماعي، ثم الآن تغيرت بحيث أصبح قضية إعانة المتزوجين أو يعني برامج تدريب المتزوجين هي جزء فقط من برامج الجمعية، وأصبحت البرامج الأساسية الاهتمام بالأسرة كلها كاملة، فبحيث أن سنقدم إن شاء الله خدمات الاستشارات الهاتفية، وأيضا سنقدم الإصلاح الأسري، وأيضا سنقدم التوفيق الأسري بإذن الله تعالى، وأيضا سنقدم التدريب الأسري، وسيكون أيضا لدينا بإذن الله تعالى قسم كامل للنساء لخدمة المرأة في هذه البرامج جميعا. فنحن ماضين في هذا الاتجاه إن شاء الله تعالى من أجل أن نقدم في هذه البرامج بإذن الله تعالى للمجتمع. ونحن أهدافنا بإذن الله تعالى هدفنا الأساسي أن المجتمع هو الذي يقوم بالدعاية لنا، ليس الإعلام وليس اللوحات في الخارج وعلى أهميتها، لكن سنقول بإذن الله تعالى أن المستفيدين هم الذين يذهبون للمجتمع ويعطون نظرة بإذن الله تعالى عن جمعيتنا بإذن الله تعالى. أعانكم الله وسدد خطاكم. والحقيقة أن جمعية التنمية الأسرية في برامجها التي ذكرها على عجالة الأستاذ علي القرني هي تسهم وتحاول أن تعالج المشكلة التي أرقت الكثيرين ورجال الإصلاح، مشكلة الطلاق
والتنافر الزوجي وضياع الأبناء، هذه كلها مشاكل تحاول هذه الجمعية إن شاء الله ومثيلاتها في المملكة العربية السعودية في حلها والمساهمة في التقليص من هذه المشاكل. أستاذنا وشيخنا عبد العزيز بن سليمان من جمعية رعاية الأيتام آباء مساعد المدير العام، كما هو السؤال للإخوة، لماذا أنشئت جمعية الأيتام؟ هل هناك إحصائية بأن الأيتام كثر في المنطقة أو كانوا يعانون مثلا من الإهمال أو كذا فلذلك أنشئت هذه الجمعية؟ ما هي أهدافكم؟ ما هي رؤيتكم للمستقبل؟ بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم. بداية نحمد الله الذي من علينا وعلى بلدنا بالأمن والإيمان والسلم والإسلام، وهي كما يقال حديقة بين حريقة فهي تنعم وترفل في نعم كثيرة، نسأل الله عز وجل أن يديمها علينا وعلى جميع إخواننا المسلمين. ونثني بالشكر للقائمين على هذه الخيمة الدعوية السياحية، المكتب التعاوني في أبها، جزاهم الله خير، الدكتور سعيد بن هادي البشري والشيخ مسفر الأسمري وفريق العمل معهم من ذكرناهم ومن لم نذكرهم. والخيمة تعودنا عليها سنويا في الصيف، وهي رائدة في السياحة النقية والنظيفة والبريئة، والكثير من داخل المملكة وخارجها ينتظر هذا الموعد على حر من الجمر، يجعلونها في برامجهم في فترة الصيف، فجزاهم الله خيرا وجعل ما يقدمون في ميزان حسناتهم. وأثلث بالشكر لكم المجلس التنسيقي للجهات الخيرية والجمعيات الخيرية في منطقة عسير، ممثلا في شخصكم الكريم الأستاذ علي، بارك الله فيكم في جهودكم التي تذكر وتشكر، وهذا التجمع هذه الليلة من ثمراتها. جمعية رعاية الأيتام أنشئت في عام 1429، وكان الهدف من إنشائها أنها جمعية متخصصة في رعاية الأيتام فيما يتعلق بشؤونهم الخاصة التربوية والتعليمية والأسرية والاقتصادية، وتعويض شيء من النقص الذي ألم بالأسرة، أسرة اليتيمة والأيتام داخل الأسرة جراء وفاة عائلهم ووالدهم. فأنشئت هذه الجمعية بمبادرة كريمة من صاحب السمو الملكي الأمير فيصل بن خالد وفقه الله الخير الدنيا والآخرة، ومع ثلة من أعيان المنطقة من المشايخ الفضلاء وأعيان البلد، وأسست في ذلك العام لرعاية الأيتام وتقديم الخدمات لهم. وتعاقب على الجمعية أناس فضلاء يطول ذكر أشخاص، لكن ندعو لهم أن الله عز وجل يكتب لهم الأجر والثواب. هذه الجمعية لها الآن ما يقارب 7 سنوات تقدم الخدمة للأيتام على مستوى تعليمهم، على مستوى مدارسهم، في تربيتهم، في تقديم بعض الخدمات الاجتماعية والأسرية والاقتصادية، فيما يتعلق بعض الإيجارات، فيما يتعلق بالحقيبة المدرسية، فيما يتعلق بالسلة الرمضانية، فيما يتعلق كذلك بالتحجيج الأرامل والعمرة كذلك في رمضان. وإذا كان يا أبا حسن سيعود إلي الحديث سأذكر سيعود إن شاء الله. نعم. نحن نعتذر منكم لأننا سنوجز في الوقت. نعم. وإن أكثرتم سنقطع عليكم، ولا لا يا إخوان؟ نقطع عليهم. أما الرؤية بارك الله فيك، رؤيتكم الرؤية باختصار، رؤية جمعية آباء لرعاية الأيتام في منطقة عسير تنطلق من رؤية الوزارة ورؤية المملكة في التحول الوطني 2020 و2030، ممثلة في كلمتين: الانطلاق بالمستفيدين من الأيتام وأسرهم من الرعوية إلى التنموية المستدامة على مستوى الأسرة، تربويا تعليميا اقتصاديا إلى آخره. جزاكم الله خير يا شيخ عبد العزيز وأعانكم الله. والحقيقة أنكم تقومون بدور كبير، ولكن الكثير من المجتمع ممن لا يعمل في رعاية الأيتام يغبطكم على مسحكم على رأس اليتيم ومرافقتكم لرسول الله صلى الله عليه وسلم في الجنة. نسأل الله أن نحشر معكم نحن والحاضرين وأيضا من نحب ممن غاب منا. والآن مع الجمعية التي حصلت على التميز، جائزة التميز المؤسسي، جائزة مؤسسة السبيعي للتميز المؤسسي، جمعية الكوثر الصحية. لماذا أنشئت أستاذ طارق هذه الجمعية، وما هو يعني هدفها في المجتمع؟ بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وموالاه. شكر الله لك أخ علي، وشكر الله للقائمين على هذه الخيمة المباركة. أنت أشرت إلى الاختصار فسأختصر قدر الإمكان إن شاء الله.
ابتداء صدر قرار وزير الشؤون الاجتماعية في حين بالموافقة على إنشاء جمعية الكوثر الصحية الخيرية في نهاية عام 1432. بدأ الانطلاق في عام 1433 والبداية الفعلية للتميز في عام 1434. تحظى الجمعية برئاسة فخرية من صاحب السمو الملكي الأمير فيصل بن خالد بن عبد العزيز راعي العمل الخيري في المنطقة. لها رؤية وهو رواد العطاء في العمل الصحي التطوعي المتميز. الجمعية لها عدد من الأهداف، أولها تقديم الخدمات الصحية والعلاجية والتوعوية للمرضى الفقراء والمحتاجين وكافة أفراد المجتمع. أيضا من أهداف الجمعية إقامة الندوات والمشاركة الفعاليات التوعوية التثقيفية على مستوى المملكة. أيضا استقطاب الممارسين والممارسات الصحيين وتأهيلهم وتدريبهم وتمكينهم ليكونوا أداة بناء في هذا المجتمع المبارك. أشرت جزاك الله خير لجائزة التميز اللي هي جائزة السبيعي للتميز في العمل الخيري. بفضل الله سبحانه وتعالى نافست الجمعية مع تقريبا أكثر من 80 جمعية خيرية على مستوى المملكة وحظيت بالمركز الأول. أيضا بفضل الله سبحانه وتعالى حصلت الجمعية خلال الأسبوع الماضي على شهادة الآيزو في الجودة، وبدعمكم وعطائكم وأفكاركم واقتراحاتكم نسعى دائما إلى التميز ونحقق بإذن الله ما نطمح إليه. جزاكم الله خير أستاذ طارق. ولعلنا نعود إلى الأستاذ جابر وجمعية شكر ونقول نحن كمجتمع نريد أن نحاكم جمعية حفظ النعمة ونقول لها ما هو المشروع الذي تفخرون به أمام الناس؟ المشروع اللي نفخر به أمام الناس أن حقيقة نحمي المجتمع من المجتمع. الله سبحانه وتعالى يقول ضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. سأقرأ لكم يعني لغة الأرقام لغة قوية جدا حقيقة. ما تم استلامه من طلبات شهر 10 و11 وجزء من 12 108 قعدان 1276 خروف 952 تيس أكثر من 12 بوفيه أكثر من 77 مناسبة. طبعا الجمعية مرت على قصور الأفراح الرئيسية في أبها حوالي 30 قصر أفراح. طبعا ما مرنا على البيوت والاستراحات الصغيرة، وطلع فيها ما يقارب من 500 زواج. يذبح ليليا في أبها ما يقارب من 300 رأس. في أبها يذبح ما يقارب من 300 رأس ليليا. حجم الإسراف حقيقة شيء يعني لا يوصف ولا يقاس ولا يوزن. مشاهد ومناظر ومناسبات حضرناها والله إنها تدمع العين ويحزن القلب من المآسي اللي نراها. وحقيقة أنا أقول المجتمع مقدم على خطر عظيم إن لم يتدارك الله سبحانه وتعالى بلطف ورحمة ثم يتدارك عقلاء المجتمع بتجريم الإسراف. مع الأسف أن النظام الموجود في البلديات والأمانات والوزارات أنه لا يوجد نظام يحمي البلد من هؤلاء المفسدين. وإن شاء الله بوجود جمعية حفظ النعمة إن شاء الله أنه يصاغ مثل هذا المشروع ويطلب. ولاة أمرنا أعزهم الله دائما عودونا أنهم يلبون ما يخدم هذا المجتمع ويعزز تماسكه ولحمته، وإن شاء الله يكون هذا عن طريق الجمعية بمشيئة الله. والله نتمنى والله بمشيئة الله. نقول كم يا شيخ جابر كم وجبة استطعتم، وأنا أعرف بأنكم بدأتم من 2 شوال في عملكم الميداني، كم وجبة إلى الآن استطعتم أن تزودون بها الأسر من فائض الطعام من المناسبات التي ذكرت؟ طبعا الجمعية أسست في محرم 1437 فيعني لازلنا يعني في ما حتى 9 شهور ما كملناها. وانطلقت الجمعية ليلة العيد، ترك ضيعت علينا يوم. انطلقت الجمعية ليلة العيد يوم 1 شوال 1437. الأيام الماضية حضرنا 75 مناسبة موجود فيها حوالي 55 قعدان و826 خروف وحوالي 700 تيس اللي موجودة في أعداد مهولة. وأنا أقول لكم بصراحة والله يا إخوان الجمعية استطاعت أنها تحمي، أنا أقول ما تحفظ، تحمي
حوالي 16,000 وجبة. الوجبة الواحدة قد تكفي إلى 3 و4 أشخاص. الله أكبر. ووالله أسأل عن هذا اليمين أنه لا يعادل هذا العدد 16,000 أنها ما تعادل ولا ربع المهدر اللي موجود. تذكر بعض الإحصائيات أن الدولة تستورد ما يقارب من 1,100,000 طن سنويا، 50% منها على الزبائن وعلى النفايات. أكرمكم الله. جزاكم الله خير يا شيخ جابر. والحقيقة عدد 16,700 وجبة تكفي يعني 3 أضعاف من البشر. هذا والله هدر كبير، ولعلنا نستشعر أهمية وجود مثل هذه الجمعية والقائمين عليها، جزاهم الله خير وعانهم الله وسددهم. الأستاذ علي القرني، نفس السؤال للأستاذ جابر. مشروع تفخر به جمعية التنمية الأسرية أمام المجتمع، خلنا نقول إن ما عندك إلا نصف دقيقة وسألوك قالوا ما هو المشروع الذي تفخر به؟ مشروع حقيقة اللي تفخر به الجمعية أنها ستحافظ على اللبنة الأساسية في المجتمع، وهي الأسرة من كل نواحيها، في الجانب يعني السلوكي، في الجانب التربوي، في الجانب الإيماني، في جانب تربية الأبناء. فبالتالي هذه اللبنة الأساسية هي التي نفخر أن سيكون لنا دور بإذن الله تعالى في إنشاء هذه اللبنة الأساسية. طبعا من خلال برامج متعددة، احنا من أهمها طبعا وضعنا رؤية على مدى إلى 2020 إن شاء الله تعالى. الهدف أنه خلال 2020 إن شاء الله تعالى نكون قد قدمنا 6,000 استشارة أسرية، وحققنا 600 عملية إصلاح أسري، وأهلنا 500 مستشار أسري، وأهلنا 100 مستشارة أسرية، وأهلنا 500 مصلح أسري، وأهلنا 100 مصلحة أسرية، وقدمنا 10 برامج وقائية عامة مختلفة، وقدمنا 100 برنامج تدريبي وتأهيلي تخدم الأسرة. وأن تكون الجمعية فتحت 8 أقسام للاستشارات الأسرية والإصلاح الأسري والتدريب والتأهيل والإدارة المالية والبحوث والدراسات والجودة والعلاقات العامة وقسم المشاريع. في خلال السنة هذه اللي احنا الآن شغالين فيها الآن، يعني اللي قدمنا الفترة الماضية، أن قمنا بتأهيل 30 مستشار أسري، وهم الآن سيبدون إن شاء الله العمل بإذن الله تعالى خلال الشهر القادم في الاستشارات الهاتفية. وأهلنا 30 مصلح أسري، وسيبدون بإذن الله تعالى أيضا خلال الشهر القادم. وستكون بإذن الله تعالى الهدف أن يتم التواصل مع الجهات التي ذات العلاقة كالمحكمة والشرط، بحيث أن الحالات قبل ما تصل للقاضي تحول إلينا ويتم الإصلاح لدينا، ثم بعدها تعاد المعاملة للقضاء. تأهيل 30 مدرب أسري أهلناهم أيضا، وأهلنا 35 مدرب للمقبلين على الزواج، وأهلنا 5 مدربات لتأهيل المنفصلات، بحيث أن أيضا النساء المطلقات يحتاجون لمن يقوم بتأهيلهم للحياة الجديدة التي سينتقلون لها. فأهلنا 5 مدربات لأجل هذا الشأن. أهلنا 252 مقبل على الزواج، زوج وزوجة، كان هذا أيضا في نهاية العام 36. ثم بدأنا السنة هذه بالتأهيل بنوع فيه أيضا أكثر احترافية، بحيث أنه ما تصبح الدورات لتأهيل الزواج تكون جماهيرية. يعني العام الماضي أقمناها فكانت جماهيرية فكانت أقل جودة. السنة هذه أقمناها بطريقة احترافية أكثر، بحيث كل دورة نقيم فيها ل25 متدرب يأخذ في المجال الطبي والمجال النفسي والمجال الثقافي ومجال الحياة الزوجية وأيضا المجال الاقتصادي. ممتاز. إذن لعلنا نستشعر بأنكم إن شاء الله ستساهمون في خفض نسب الطلاق في منطقة عسير بإذن الله تعالى، بمشيئة الله، بالتعاون أيضا مع جمعية التنمية الأسرية في خميس مشيط. أيضا نحييهم وإن كانوا غائبين عنا، ولكن هم في القلب، ونعلم أنكم أيضا ستشاركونهم بالاستشارة والتجربة والاستفادة. أستاذ عبد العزيز، الأيتام دائما اليتيم يكون من ذوي الأعمار الصغيرة، ولذلك هو لبنة وعجينة تتهيأ كيفما أنت هيأتها. فلعلنا نقول ما هو البرنامج الذي قدم للأيتام ونستطيع نحن في منطقة عسير أن نفخر به على مستوى مناطق المملكة؟ ما هو البرنامج الذي لو عرض على أحد المانحين سيمنحه بقوة لأنه يعني يستحوذ على اهتمامه؟ نعم، الله يفتح عليك. من البرامج أو الأنشطة التي تفاخر بها جمعية آباء لرعاية الأيتام في عسير هي النوادي الثلاثة: نادي بينا للأيتام في أبها، ونادي بينا للأيتام في خميس مشيط،
ونادي وفاء للفتيات في أبها. هذه النوادي التربوية القيمية التدريبية التأهيلية الترفيهية التي تلبي الاحتياجات الشخصية والقيمية لليتيم، هذه النوادي الثلاثة نفاخر بها على مستوى المملكة، بل إن بعضا من الجمعيات التي سبقتنا بسنوات لا يوجد عندها مثل هذه النوادي بهذه الكيفية. وهذه الليلة بالذات، هذه الليلة كانت عندنا إحدى الجهات المانحة للنظر في نادي بناء أبها ودعم جميع مناشطه، ولعلك كنت معنا أبا حسن في ماذا تقدمون فيه بناء حتى يكون بهذه الأهمية؟ الناس يريدون أن يعرفون ما هو الذي يميز أندية بناء ونادي وفاء للفتيات. يلبي الاحتياجات التربوية التثقيفية المهارية التدريبية الترفيهية الاقتصادية، جميع ما يتعلق بحياة ومعيشة اليتيم. ممتاز. يغنيه نعم. عن ولي الأمر. يلبي، لا يغني تماما، لكنه يلبي حاجة نفسية أبوية لليتيم داخل هذا النادي. ممتاز. ولعلك رأيت قبل البارحة البازار أو السوق الاثنين، وهذه التظاهرة المفرحة. نعم. الأيتام يأتون يفتحون لهم أكشاك ودكاكين داخل النادي، وكل يأتي بمنتجات من بيته ويعرضها في السوق هذا. وحضر معنا ما يقارب 20 من الإعلاميين تحت إدارتكم جزاكم الله خير، وحضر مدير عام الشؤون الاجتماعية في منطقة عسير ودعمه. ولعل من اللطائف والقيم التي تغرس في هذه النوادي أن تكسر حاجز الخجل والتردد والقلق عند اليتيم، وتجعله يعني يكون عنده جرأة ومبادئة وشجاعة في الأخذ والعطاء. ورأينا بأعيننا كيف أن هؤلاء الأيتام أصبح عندهم قوة في الشخصية والاعتداد بنفسه ووعيا بذاته، ويستطيع أن يقدم ما عنده. من البرامج أو الأنشطة التي نفاخر بها كذلك، وهو مشروع نوعي ودعم مباشرة عندما عرض على أحد الجهات المانحة، وهو مشروع الساعي. مشروع الساعي هذا يقدم للأرامل في الفترة الصباحية عندما يكون أبنائهم في المدارس. استفاد منهم في النسخة الأولى ما يقارب 40 أرملة، يقدم لهم برامج شرعية وبرامج تدريبية وتطويرية ومهارية وما شابه ذلك. وهو من البرامج النوعية التي قدمت في القسم النسائي برنامج الساعي. من الأشياء التي نفاخر بها على مستوى الجمعية مركز إشراقات التميز للتدريب للأيتام الذكور. مركز يعطي دورات تدريبية معتمدة، واستفاد منه ما يقارب 800 يتيم، دورات معتمدة. ومعهد رايحين المستقبل للفتيات اليتيمات كذلك، واستفاد منه ما يقارب 850 فتاة. كذلك ما يقدم في حسابات الأسر من 1/1/37 ل 22 13,986,950 ريال. وكذلك السلة الرمضانية وكسوة العيد وكسوة الشتاء مبالغ كبيرة. شيخ عبد العزيز، لعلي أنا ما أدري الأخوان إن كانوا يستشعرون هذا، أنا أرى بأن أندية بناء وما تقدمه هو أهم من هذه المبالغ التي تقدم لرعاية الأيتام أو إغاثتهم أو كذا. عندما يعزز اليتيم ويعزز فيه الاعتماد على الذات، فإن ذلك سيخرج لنا لبنة صالحة في المجتمع. أندية بناء الحقيقة أنا زرتها وهي تقدم برامج تعزز الوطنية وتعزز القيم الإسلامية الصحيحة، وأيضا تعزز العقيدة الصحيحة، وهذه كلها إن شاء الله تسهم في تماسك المجتمع ولحمته. جمعية الكوثر، وإن شاء الله أن الله يبعدنا عنكم عاد أنتم جمعية الكوثر، وأيضا جمعية أطلقناها في منطقة عسير سنخبركم بها إن شاء الله في آخر اللقاء. إن شاء الله يبعدنا إن شاء الله عنكم رب العالمين. نريد مشروع نوعي يا أستاذ طارق تفخرون به في هذه الجمعية الرائدة. بفضل الله سبحانه وتعالى جميع برامج ومشاريع الجمعية نفاخر بها حقيقة، لأن الجمعية تميزت بشفافية ومصداقية عالية، تهتم بلغة الأرقام، جميع البيانات المدخلة تتمتع بالسرية التامة. لدينا بفضل الله سبحانه وتعالى عدد من البرامج. نبتدئ بإدارة البرامج والمشاريع الصحية. أولا اللي هو مشروع العلاج الخيري، وهو يقدم الخدمات الصحية من العلاج والجهاز الطبي ورعاية كبار السن للمرضى الفقراء والمحتاجين. بفضل الله سبحانه وتعالى بلغ عدد الحالات التي عولجت تقريبا 2200
31 حالة بمبلغ وقدره 8,035,000 ريال سعودي. مشروع الجهاز الطبي قدم تقريبا 326 جهاز طبي بتكلفة بلغت 1,150,000 ريال سعودي. برنامج القوافل، وأعطيك آخر إحصائية من بداية عام 1437. طبعا القوافل الصحية عندنا بفضل الله باصين مهيئة كعيادات تقوم بزيارة المناطق النائية والأماكن التي لا تصل إليها الخدمات الصحية بفضل الله سبحانه وتعالى، ثم بفضل المتطوعين. لدينا بفضل الله القائمة تضم أكثر من 420 متطوع ممارس صحي من أطباء وكوادر صحية مختلفة. الإحصائية تم تنفيذ تقريبا 11 قافلة من بداية عام 1437 بمشاركة 149 متطوع بما مجموعه 31 يوم عمل. قام البرنامج بخدمة 1024 حالة، تم تحويل 124 حالة إلى المستشفيات، وبلغ عدد الساعات التطوعية 2504 ساعات. إدارة التطوع كما ذكرت لدينا صفحة على مواقع التواصل الاجتماعي وأيضا في موقع الجمعية يتم فيه تسجيل المتطوع ويذكر رغبته في المشاركة، ما هي ميوله واتجاهه، ثم إذا كانت هناك فعاليات يتم التواصل معه، وإذا شارك يتم تسجيل له ساعات، وبالتالي يأخذ شهادة معتمدة بالساعات التي قضاها في خدمة المرضى الفقراء والمحتاجين. أيضا لدينا برنامج التثقيف الصحي، وحقيقة بفضل الله سبحانه وتعالى هذا نفخر به على مستوى المملكة. الجمعيات الصحية على مستوى المملكة معدودة، والتثقيف الصحي تميزت به الكوثر. لديها قائمة تقريبا 5900 مسجل في رسائل SMS الدورية التثقيفيه، تعد من قبل مجموعة من الاستشاريين والمتخصصين في جميع التخصصات. تم إرسال أكثر من 350 ألف رسالة SMS، أيضا في منصات التواصل الاجتماعي تويتر وإنستغرام وغيره. لدينا تصاميم الانفوجرافيك اللي تحوي تفاصيل عن المرض ومسبباته وطرق الوقاية والعلاج. تقريبا تم تصميم أكثر من 30 انفوجرافيك. أيضا فيديوهات تثقيفية، المشاركة في الأيام العالمية وإقامة المحاضرات والندوات في المدارس وغيره. وأشير هنا إلى الشراكات التي كانت مع وزارة الصحة ووزارة التعليم، وكان لها الأثر في تحقيق رسالة وأهداف الجمعية. ممتاز أستاذ طارق، الحقيقة أنا الشهادة لله أنا من المستفيدين من خدمة الرسائل التوعوية هذه الرسائل الجميلة، وآخرها كان مرض الخلع الوركي. هذا كنت أعتقد كما يعتقد الكثير بأنه خلل أثناء الولادة، فخرجت لنا جمعية الكوثر بأنه مرض وراثي، وهذه المعلومة يعني لم أعرفها إلا قبل يومين، فهذه أيضا من الفوائد التي تقدمها جمعية الكوثر. شيخ جابر، المجتمع أمامك، ماذا تريد منه كجمعية؟ حقيقة يعني رسالة والله اللي يقدمها للأخوان الموجودين أو من يسمعنا للمستقبل، أنه ينبغي أن نراقب الله سبحانه وتعالى فيما أنعم الله عز وجل به علينا من هذه النعم. حقيقة النعم تداس بالأقدام وتتلف، والألم أن هناك يعني محتاجين وفقراء وعمالة تحتاج هذا الأكل. الجمعية حقيقة تقوم بدورين، تقوم بدور جمع الفائض وحمايته وإعادة توزيعه مرة أخرى، فكأن الجمعية تحمي هذه النعمة وتتقرب إلى الله عز وجل بحمايتها، وتتقرب إلى الله مرة أخرى بتوزيع هذا الأكل على فقراء ومحتاجين. الجمعية حقيقة يعني العمل فيها عبارة عن منظومة يعني متكاملة في التواصل والاتصال على أصحاب المناسبات. يعني ما في شخص من 57 شخص اللي خدمناهم الأيام الماضية إلا واتصلنا عليه اتصال شخصي، ونطلب منه يا أخي إنك خفف. من أحيانا تجد عند بعضهم 35 40 راس يذبحها، حنقول له يا أخي حاول إنك توازن الأعداد، حاول إنك تقلل، فعلا بعضهم يعني يستجيب. هذا من جانب الثقافة، لكن ماذا تريد الجمعية من هذا المجتمع للقيام بدورها القيام الأمثل؟
والله شوف، هو في دورين. اما دور شخصي قد يكون به الانسان انه هو يمارس دور الجمعيه. يعني الواحد مفروض انه يكون عنده في بيته اوعيه الألمنيوم، زاد الاكل يا اخي تصدق فيه، لا تترك الخبز الابيض ولا تترك بعض الاشياء في البيت حتى تتلف، توست ولا غيرها، يا اخي قبل ما تتلف بيوم يومين تصدق ما طلعها من بيتك. ايضا الانسان اللي في مناسبات، والله انا اعرف بعض الزملاء شنطه سيارته فيها اوعيه الألمنيوم ما يتركها ابدا، كل ما حضر مناسبه نزل الاوعيه هذه وعباها ووزعها. فانا اقول الدور شخصي يقوم به الانسان في قضيه انه هو يمارس الامانه هذه، امانه حفظ النعم. الدور الاخر انه يعني يسجل مع المتطوعين في الجمعيه، انه يكون رسول للجمعيه، انه يكون دعم الجهات الخيريه سواء جمعيه حفظ النعمه او بقيه الجمعيات. هذه ما تقوم الا بمساعده الناس، يعني ليس لها حقيقه اوقاف ثابته او لها دعم من الدوله ثابت، وانما تقوم على الاخيار مثل هذه الوجوه الطيبه. جزاكم الله خير. شيخ علي، ايضا ماذا تريد جمعيه التنميه الاسريه من المجتمع؟ ماذا تحتاجون من هؤلاء الحاضرون الآن والذين سيبلغهم هذا اللقاء إن شاء الله؟ طبعا الجمعية هي جمعية خاصة، نقول هي خاصة بالأسرة، لكن هي من المجتمع وإليه، فبالتالي نجاحها وديمومتها واستمرارها في مدى تعاون المجتمع معها. وجدنا حقيقة من خلال يعني الفترة البسيطة اللي عملناها في الفترة الماضية في الأسرة، وجدنا حاجة كبيرة جدا في المجتمع للجوانب للبرامج التي تعني بالأسرة. وجدنا أيضا حاجة كبيرة جدا لدى الشباب المقبلين على الزواج. يعني احنا الآن شروطنا الأساسية الفترة الماضية كل شاب يجي يسجل عندنا نقول له ما عندنا إعانة، وبالتالي تبغى تأتي تحضر من أجل الفائدة حياك الله، ما تريد ما عندنا إعانة. ومع هذا آخر الدورة اللي هي الآن بتكون إن شاء الله بعد أسبوع، التسجيل كملناه في 24 ساعة، مع أن هذا شرط أساسي في الصفحة عندنا في التسجيل، أنه ما في عندنا إعانات أبدا، وإنما لدينا فقط مجرد التدريب. ناتي للبرامج، عندما ناتي نقدم المجالات للشباب نقول ممكن بيغيبون اليوم الثاني اليوم الثالث، نيجي اليوم الثاني والثالث لهم مواظبين أكثر من الأيام الأولى، رغم أن حولناها الآن إلى 3 أيام. كان في الدورة الأولى اللي أقمناها العام الماضي كانت 4 ساعات فقط، وكان الحضور تقريبا حول 120. خلال الساعة الأولى اختفى من البرنامج قرابة 60. لكن لما أتينا الآن عملناها بطريقة فيها نوع من الاحتراف، وأيضا قلنا لهم ما في عندنا إعانات، وجدنا في إقبال كبير جدا لهذا الجانب. يعني أنتم تريدون من الإخوة الآن توعية المقبلين على الزواج، ومن تجد يعني المرأة إن كان وصلها هذا الكلام، من تجد مشاكل بينها وبين زوجها أو إحدى قريباتها، أن هنالك جمعية في أبها مقرها في المكان الفلاني تتواصل معها. تريدون هذا الدور التوعوي من المجتمع. نعم، نحتاج المجتمع أن يوجه الشباب. أنتم أيضا جمعية حفظ النعمة وجمعية التنمية الأسرية، كنكم يعني الأخوان استشعروا، وأنا استشعرت بأنهم ما يبغون فلوس يا أخوان، ما أدري والله، الظاهر ما يريدون الدعم المادي الجمعيتين، جمعية حفظ النعمة وجمعية التنمية الأسرية. لعلنا نرى جمعية آباء وجمعية الكوثر ماذا يقولون، إن كانوا يريدون دعم مادي من الأخوة الموجودين. فتفضل الشيخ عبد العزيز جزاك الله خير. أحسن الله إليك يا أبو حسن، كأنك أتيت على ما في أنفسنا. جمعية آباء لرعاية الأيتام في منطقة عسير، والتي هي منتشرة انتشار واسع، لها الآن 12 فرعا في محافظات المنطقة ما عدا بيشة ومحايل. وهذا الانتشار الكبير لهذه الجمعية، والتي وصل عدد المستفيدين من الأيتام وأسرهم الآن إلى هذا اليوم 12,467 يتيم ويتيمة، ما شاء الله. نعم. ولولا الإطالة لذكرت بعض الإحصائيات. جزاك الله خير. فنحتاج من الحاضرين وممن يسمعنا ويشاهدنا الدعم المعنوي، ونحتاج إلى الخبرات القانونية فيما يتعلق بشؤون الأيتام، فقد يكون لهم هناك معاملات قانونية متعطلة في بعض الجهات الرسمية أو الخاصة وما شابه ذلك. نحتاج إلى الخبرات القانونية، نحتاج إلى الخبرات الحقوقية، نحتاج إلى الخبرات التربوية، نحتاج إلى الخبرات الإدارية، نحتاج إلى الخبرات النفسية والاقتصادية والمالية وما شابه ذلك. نحتاج من كان له خبرة في التدريب والتطوير والتمهير والتمهين، ألا يبخل علينا بذلك. أبواب الجمعية مفتوحة لكم. جزاكم الله خير. للمجتمع. جزاكم الله خير يا شيخ عبد العزيز. نعم. يعني أنتم الآن تحتاجون المتطوعين من المجتمع أن يتجهون إلى جمعيتكم. نعم.
إضافة إلى الدعم المادي الذي نعم. لم يذكره الأخوان في جمعية حفظ النعمة وجمعية التنمية الأسرية، لأنه يعني أقرأ في أفكارهم بأنهم يرون أن هذا أمر لا بد منه، وأنتم تعلمون بأن الجهات الخيرية لا دخل لها ولا يعني موارد مالية كبيرة، وهي تحتاج وقفة المجتمع، وهي من المجتمع إلى المجتمع، وتحتاج إلى هذا الدعم، سواء الدعم الفردي البسيط، الاستقطاع. الإنسان إذا استقطع 100 ريال أو 200 ريال من راتبه في الشهر فهذا لن يؤثر عليه، وهذه فاتورة يعني نصف فاتورة جوال أو هاتف منزلي. أيضا الأستاذ طارق، ما ندري يعني جمعية الكوثر هل هي تحتاج الناس أم لكم مواصفات معينة؟ لا بد أن يكون دكتورا أو صيدليا أو ممرضا أو صحيا، يعني هل لكم مواصفات معينة في المجتمع تريدونهم يساعدونكم، أم أنكم يعني فاتحين التطوع للجميع؟ جزاك الله خير. ابتداء نسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا وإياكم لتقديم أهداف ورسالة هذه الجمعية المباركة. ما نحتاجه حقيقة من كافة أفراد المجتمع الدعاء بأن يوفقنا الله سبحانه وتعالى. الأمر الثاني، لدينا بنك للمعلومات والأفكار، فنحتاج تقديم الأفكار والاقتراحات. وصراحة يعني منصات التواصل الاجتماعي مفتوحة للجميع، جوال خاص بذلك. أعطيكم رقم إن شاء الله في النهاية بعد ما نطلب الدعم. جزاك الله خير. جميع الأفكار والاقتراحات ستكون في بنك، ويصير لها اختبارات وتجارب وكذا، ثم تطبق في أرض الواقع. فالإنسان لا يحقر من المعروف شيء، يعني فكرة ربما تطرحها وتنفذ ولك أجرها عند الله سبحانه وتعالى. أيضا المشاركة في الاستبانات الدورية، لدينا خطط استراتيجية وخطط تشغيلية. لا نستطيع قياس الأثر إلا برأي المستفيد ورأي الجمهور بشكل عام، فنحتاج منهم هي ترسل رسائل SMS، وفي مواقع التواصل الاجتماعي أيضا لقياس الأثر. نحتاج منهم التواصل، نحتاج منهم تعبئة هذه الاستبانات حتى نطور من أعمالنا. ممتاز. يعني أنتم تريدون من المجتمع ألا يهمش مثل هذه الرسائل ويعتقد أنها نعم ليست مهمة. يعني هي مهمة. نعم. من ضمن الأشياء اللي هو المخرجات، وبعدها النتائج وقياس الأثر. قياس الأثر مما يستفاد منه من هذه الاستبانات اللي هو في قياس الأثر. يعني كيف تريدون منا أن نطور إذا لم نسمع منكم؟ أستاذ طارق، لو سمحت لي، المخرج ونحن كلنا هنا يعني طوعا للمخرج ولا نستطيع أن نخرج عن طاعته، بقي لنا في نصف دقيقة إن أمكن، وإن أمكن أقل، طرق تواصل المجتمع مع جمعياتكم على التوالي يا شيخ جابر، تفضل. أما بالنسبة لجمعية حفظ النعمة فالحمد لله يعني من أول أسبوع أسست فيه الجمعية بنت الجمعية موقع إلكتروني. طبعا كل المواقع الإلكترونية، كل وسائل التواصل للجمعية شكر عسير، SHUKRASEER، هذا موجود في كل وسائل، على سناب شات، على انستغرام، على تويتر. أيضا الخدمات الإلكترونية للجمعية، نحن لا نقبل إلا بالحجز المبكر. واحد عنده مناسبة ولا عنده زواج وخلصوا ضيوفه، لا والله عنده أكل فائدة، يتصل علينا ما نقبل، لابد من الحجز المبكر. وعندنا حجوزات والله يبدأ إلى عام 1438. فهذه حقيقة يعني أبدا في جوجل اكتب جمعية حفظ النعم بمنطقة عسير يظهر له. لكن كان سمحت لي وحتى رزع على المخرج، عندي أرقام سريعة كذا أنا وقفت عليها بنفسي. رجل ملك لبنته ذبح 15 تيس. أنا كنت موجود مع الفرقة اللي طلعت، والله يا أخوان إنا جمعنا أكثر من 200 وجبة من القدور من الشارع، ما دخلنا المقلط ولا دخلنا مقلط النساء. واحد كان عنده مناسبة، الناس تقولوا خلونا نهرب من الفطاحات ونروح البوفيه المفتوح. والله بوفيه مفتوح أنا جمعنا منها 624 وجبة، أكثر من 3 ساعات، وفريق العمل أكثر من 17 شخص ويشتغلون طول الليل. مناسبة ثالثة، رجل زوج بنته ذبح 2 قعدان و5 خرفان، ما جو 100 رجال. فأنا قلت ترى المجتمع فيه يعني غرائب، فنسأل الله اللطف والسلام. جزاك الله خير يا شيخ جابر. بالإضافة إلى رقم التبرع في الSMS اللي هو أعتقد 51 81، تستطيع تتبرع ب10 ريال مقطوعة أو 12 ريال شهريا، لن يعني تكلفك شيئا. الشيخ علي، تواصلكم كيف؟ عن طريق أول شيء احنا مقرنا في حي المنسك،
قريب من ماكدونالدز أمام معهد تعلم الحياة. بالنسبة للتواصل الاجتماعي مسمانا إرشاد، كل شبكات التواصل الاجتماعي عندنا بنفس المسمى. الثابت أو الأرضي 229-3399. عندنا أيضا واتساب دائم التواصل من خلاله 053-42-59555. عندنا فيه 1000 مشترك، وأيضا من خلاله يتم التواصل بشكل مستمر. جزاكم الله خير. شيخ عبد العزيز. مقر جمعية آباء لرعاية الأيتام في عسير في أبها، على بداية خط أبها الخميس النازل بعد مستشفى داوني، وله موقع في جوجل جمعية آباء لرعاية الأيتام، وكذلك في تويتر وسائل التواصل. ومعنا في هذه الليلة فريق عمل للعلاقات والإعلام، وأحضرنا معنا بعض الكروت والبطاقات والتعريف بالجمعية، فهي أشهر من نار على علم إن شاء الله، أنها معروفة عند الجميع. وفي ربع دقيقة معنا هذه الليلة الدكتور خالد الأحمري، وهو من مخرجات جمعية آباء نادي بناء، وممن استفاد في السنوات الأولى في نادي بناء الدكتور خالد الأحمري، وعندما كان طالبا في الثانوية، ويسرنا هذا لأنه يكون معنا. وهو الآن حصل على الدكتوراه في الطب الطوارئ من الولايات المتحدة، وهو في مستشفى عسير الآن. ولولا الظروف المنصة الفنية والتقنية لكنت أرغب أن يكون مكاني، وإذا تكرمتم بالكبيرة تكون عليه فهو أفضل. جزاكم الله خير، شكر الله لكم يا أبا حسن. وهذا من مخرجات نادي بناء العظيمة إن شاء الله. الأستاذ طارق. جزاك الله خير. طبعا موقع جمعية الكوثر في شارع الأربعين. لدينا جوال اللي هو 0532263302. مواقع التواصل الاجتماعي أيضا. نرحب بانضمام المتطوعين والممارسين الصحيين، وهم يوفرون علينا الجهد والمال. بفضل الله سبحانه وتعالى امتلكت الجمعية الوقف الأول ب8,100,000 في الرياض. الآن الوقف الثاني ب9 مليون، تبقى 5 ملايين. لدينا رسائل، ويستطيع كل من في القاعة الآن 5178 رسالة فارغة ب10 ريالات. نرحب بأفكاركم واقتراحاتكم، نسأل الله سبحانه وتعالى يوفقنا وإياكم لكل خير. جزاكم الله خير. الحقيقة نتقدم باسمكم جميعا لجمعية حفظ النعمة ممثلة في الأستاذ جابر الحمادي، وجمعية التنمية الأسرية ممثلة في الأستاذ علي القرني، وجمعية آباء ممثلة في الأستاذ عبد العزيز السليمان، وجمعية الكوثر الصحية ممثلة في طارق الأستاذ طارق بن دعجم. سعودنا هذه الليلة بلقائكم. كانت يعني الغاية الكبرى من هذه الأمسية هو تعريفكم بأدوار هذه الجمعيات التخصصية، بالإضافة إلى تعريفكم بأدوار المجلس التنسيقي للجمعيات الخيرية، مما نزف به البشرى وأختم به بأن نظام العمل أو نظام الجمعيات الخيرية الجديد أصبح التقديم فيه إلكترونيا. يستطيع كل 10 أشخاص متبنين إلى قضية من القضايا يستطيعون أن يؤسسون جمعية متخصصة، بل إن تصنيف الوزارة قد صنف الجمعيات الخيرية في التصنيف الرئيسي إلى 7 تصنيفات، ومنها ينبثق تصنيفات فرعية تصل إلى 69 تصنيفا في الجمعيات الخيرية المتخصصة. أي من يريد إنشاء جمعية ويجد صعوبة في ذلك ويحتاج إلى دعما لوجستيا واستشارة وبناء لأهدافها، وأيضا تقديمها في موقع وزارة العمل والتنمية الاجتماعية، فنحن في المجلس التنسيقي نقدم هذا للمجتمع جميعا بالمجان في مقرنا بالمفتاحة في قرية الملك فهد الثقافية. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل هذا الذي حصل في موازين حسناتكم جميعا، كما نحثكم ونذكركم باستقطاع شيئا من دخلكم الشهري لمثل هذه الجمعيات المتخصصة، والتي تمثل 74 جمعية في منطقة عسير بفضل الله سبحانه وتعالى، والعدد في ازدياد، بل إن لدينا الجمعية الوحيدة على مستوى المملكة للعناية بالمرافق العامة، وهي الآن في طور انتخاب مجلس الإدارة، وهي جمعية العناية بالمقابر بمنطقة عسير. نسأل الله سبحانه وتعالى لكم السداد والتوفيق. هذا وصلى الله على سيدنا محمد. في خيمة أبها، في خيمة أبها،
في خيمة أبها الدعوية. أهلا والأنوار بهية، أهلا والأزهار ندية، أهلا والأنوار